والمرة دي هنتعلم ازاي نعمل كوستر بصب الوان الاكريليك باسهل طريقة. دي الالوان اللي هنشتغل بيها، ودي مش الوان اكريليك جاهزة، دي بديل لالوان الاكريليك لان الالوان الجاهزة سعرها غالي جدا. وعشان كده هسيب لكم لينك الفيديو الخاص بشرح عمل صب الالوان ببديل الوان الاكريليك في صندوق الوصف تحت الفيديو ده عشان تعرفوا ازاي تعملوا الالوان بنفسكم. ودلوقتي هنشوف الخطوات مع بعض، لكن اي خطوات عملناها في الفيديوهات اللي فاتت مش هشرحها تاني. واللي مش متابع معانا من الاول يقدر يرجع للفيديوهات السابقة من قائمة التشغيل الخاصة بمبادرة هنشتغل من البيت، وهيلاقي فيها كل حاجة.